مساء الحب والأمل، هذا روح الله والروح القدس أكسيل المظفر الثاني من منفاه الباريسي المؤبد يحييكم ويشد على أياديكم كالعادة. أنا بحق قلت لكم صباح خير، توا ما عنديش برشا من اللي قمت. تو واحد يدخل في زدم عليه قطاع طريق، يحاربوا بيد ولا بزوز يدين، قطاع طريق ومسلح في يده قدومه، قطاع طريق خامج فم وابخر ومسلح بقدومه، تضربها بيد، دافع على روحك بيد ولا بزوز يدين. انت كي تضربوا بيد واحدة معناتها انت تحبوا يعطيها لك هنا مثلا، معناتها تشتي، انت تشتي ويا شعب تونس ولا تشتي، ورحمة امي تشتي. تو اتحاد الشغل شفتوه البارح معناتها جماهير جراره وما هبطش الكل، راه الاتحاد راه مش مجند 100%، واللي هبطوا اليوم جماهير جراره وما همش مجندين 100%. انا نعرف لأنه الصراع لم يحتدم إلى درجة معاش حتى حد معاش ينجم يقول لك نموت الجبانة ولا عشت الخرا هذايا وجه الذبانة الكلب هذايا الحمريتي شيح الدم يا طبوب يا هم. تحرم الشعب من ذراعه الثاني، انتم الذراع وانا مش بك انت يا طبوبي كاتحاد، وبابا نقابي قديم وانا كنت نقابي زاده، وانا زاده بول عليكم الكل. والتوانسه تعرف انا عمري ما جي ضد الاتحاد، انا ديما مع النقابات الاساسية، اتحادات جهويه، هي تعرفوه الكلام هذا ديما نقوله لكم، ضد les apparatchiks ces couillons ces lâches ces traîtres. انت دين امك البارح هابط تدافع اتحاد الشغل، هابط تدافع على قياداتك لا يدخلوا الحبوسات ولا تدافعوا تحبوا تدافعوا على الشعب يا الطحانه. اللي خرجوا اليوم هما ما حبوليش يقبلوني معاهم، اخي جبهة الخلاص الوطني مو اي فكرتي انا وسرقوها لي ودخلوا فيها اللي يسوى ويسواش، هم هبطوا الناس اليوم. هاني je suis quand même avec eux et avec toi connard de اتحاد الشغل. العركه يلزمها زوز ذراعات مش بونيه برك. وقت اللي انت تعمل هكا هو déjà عطاك 50 بوني على خلق طمك. كان هبطنا له البارح ولا اليوم كي العقرب بزوز كلابات باش نخنقوا دين امو. مك باجي قعر يا باجي يا قعر يا خرا يا باجي يا قعر ينعم بوك وبو باجة. قالوا نا ناري نا على القمح الباجي في مخازن برا رازو انتوما وقمك عمو الخرا هذايا. Le combat est mortel. زادمين علينا بقدومة كيك الخرا بريكوجينا نتاع بوتينا الهامل، لك الكلب القزم ال complexé، قزم وجه الفنك. ندعو للشعب الفلسطيني هالخرات التوانسة ديما علقين تاع فلسطين، وندعو الى وحده العرب الفلسطينيين وحماس ومنظمة التحرير وتوحيد الصف الفلسطيني والصف التونسي. وقتاش بتوحدوه يلي ما كومش رجال؟ يلي تخليوه في الكلاب يعتديوا على حرمات التوانسة وتوما نهار كل شيخين في التلفز والرواد والميكروات والسيارات والبيروات والوتلاوه والدين ام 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 مامكم الكلبة. Mais c'est scandaleux, c'est honteux, c'est bête, c'est traître, c'est khra, c'est caca. L'union fait la force, pas la division. Notre division fait le jeu de l'ennemi. انقسامنا الواضح والخاسر الجبار الخاسر دين ام الصحة وقلة المخ. كي تحب تحط العدو جيش العدو في كماشة، ممكن تهاجموا ميمنة وميسرة ومقدمة ومؤخرة من تالي ومن قدام ومن اليمين من اليسار، محاصرة العدو. اخي انت يا طبوب يا خرا وحدك باش تحاصر العدو. وحدك باش تحاصر العدو المحتل اللي كل يوم وليتوا كلكم تقولوا في كلامي ال compteur قاعد يدور والفاتوره تغلى. Plus الفاتورة قاعدة تغلى، plus نبعدوا على الامل في استرجاع au moins طرف نفس، طرف هواء، لانكم مخنوقين. Ça y est, vous êtes morts. انتم قاعدين تعيشوا بالاعانات يا احباني. اخي البنكانوتيه ما يعرفوش اللي انتم اللي قاعدين تعيشوا بالمعونات وقاعدين تتسلفوا فلوس من عند الفرنسيس باش تاكلوا. اللي ماهوش مع وحدة كل الجهود المعايدة للانقلاب هو خاين وكلب وبني الكلب. وكان انا جيت عايش في تونس نتصرف معاه تصرف عسكري، وانا معروف، اي مش مبهبر، معروف كي كنت في الجامعة التونسية الناس الكل تعرف جلال بريك il est capable de quoi. الخونة نحسموا فيهم ونصفيهم، اعداء الداخل الذين يشقون الصفوف. يا اخي في جبهة الخلاص هذية ما هي فكرتي انا، سرقوها واخذوها وما حطونيش فيها، وكل يوم قالك جابوا الحزقي. وعلاش ما نقولش نعلن دخول جلال بريك الى جبهة الخلاص الوطني؟ خاطر انا رب المقلة، ما ينجمونيش، ما يقدروش عليا في الفهم العركات الصحيحة، ما همش معركية، ولاد نانا يا بين أمي، ولاد نانا، ناس تربيوا على الحلم الديمقراطي في عهد بورقيبة وبن علي. تو انت كان جيت راجل عندك امل في بورقيبة يعطيك الديمقراطية، فحاربتوه بالسلمية بالسلمية، فبرك فيكم 33 يعطيكم حشوة ما بين العينين باش ما نقولش كلمة أخرى. بن علي خرا حاربتوه بالسلمية سلمية سلمية سلمية، برك فيكم 23 يعطيكم ضربة ما بين الباهجتين. ما تصبوا ما الثورة متاع دينكم هاشي ثورة انقلاب دولي، والجيش هو اللي يحكم في البلاد. انتم ما تتفكروا وقت لطفي زيتور وحمادي الجبالي ودرا شكون منهم مشى والديل ديل ولا بيل ومشاو للسعودية، مشى معاهم رشيد عمار. نفس القيادة وقت اللي تحكم البلاد مشاو للقطر، مشى معاهم رشيد عمار. المؤتمر التأسيسي اللي بنيتوا به دستوركم الخراوي، دستوركم الخراوي بقيادة الجيش، وتصاور رشيد عمار عندي بالمليون، كل يوم هو غادي يا في الخرا هذه قبة البرلة خرا، ولا في القصبة يراها في عينيكم قصبة الأتراك، دار قصر الحكومة. فهذا الجيش الكلب ابن الكلب بايت بلاش، ماكل بلاش، يدوش بلاش، يلبس بلاش، يخرى بلاش، شابع فينا بلاش، وهو ما يخلي الشيء، ما عنده حتى مسؤولية. هالجيش الكلب تو انا شو فما حومه، فما واحد في حومتنا راجل كبير توا كبر وبابا توفى، كان كل صباح يعطي البابا طريحه، كل صباح يعطي البابا طريحه، كل صباح. ونحن اولاد علي بريك كل صباح نمشيو نبوسوا له يده، عمك والله عمك علاله ولا بوسوا له يده بارك الله فيك، اما سيسن على بابا مان هكاك عملتوا البورقيبه وبن علي وتعملوا الجيش هذا تعملوا له هكاك. انا يا جيش اقسم بشرف الامة حرب الشعب وحرب العصابات لما نخرب لك ترمتك. اي انت يا فرنسا وامريكا والعالم الكل تلزوا فيا انا للدعيش، انا تتمنيكوا على رب وتتمنيكوا عليا ولا تتمنيكوا عليه؟ لا خاتيهم بلاش لا برانيه لا شيء، خانها ذريحة قال الطحانه. نو الكلب الشعب التونسي غير قادر على انتاج وخلق قيادة وطنية، شعب كلب منقسم، كل واحد يجبد الزكو برزكو، انتم شعب البرزكو. هذه ما تقالت في التلفزة، قالها طارق ذياب، برزكو هي وقت اللي كيف اسمها برزكو. هي اليوم نعطيهم اللي خرجوا اليوم أقبل أرجلهم فردا فردا بنعالها، اللي خرجوا الكل يعني أنا حاشم منهم قديش معناتها يعطيهم فوالا يعطيهم الصحة اللي خرجوا. علاش تمشي مجهوداتهم هدرة؟ واللي خرجوا البارح مع اتحاد الشغل أنا نقدرهم ونحبهم ويعرفوا الناس الكل. Je ne flatte personne, moi. Et celui qui aime bien châtie bien. واللي يحبك وقت اللي بتبدا ريحه البارفان تاعك تهرب بقره، ها، نقول لك راهو البارفان تاعك يهرب بقره. وقت اللي يبدا سوريتك مقوعره وسروالك مقوعر والصباط مقوعر، نقول لك جاني جاي جاني جاي، انت خارج بتسهر معايا الليله وتحب تعمل جو وتدبر حويجه، هي قول له هاللبسه اللي لابسها هذيا c'est pas la peine، راهي اللي باش تراك تقول اخيت اخيت، لا فهمت هذا اللي يسرح بالبقر لا بالبهيم لا بالمعيز لا حيوان لا انسان. شنو هذا اللي كيما صندال عبير مثلا؟ تو انا نلوي نمشي في عرس هكا ونلوج على مراه، خذوا لي خذوا لي. انا زيميغري البر وحضرت في عرس بنت خالتي، عاد هزتني امي قالت لي اختار، هي شوف، عاد نشوف واحدة لابسه صندال مخدوم في سوق النحاس وهاو الظفر كي الكلاب، ناخذها. انتم ترضاو باللي يجي دين امكم، pourvu que ça s'arrête. سلمية سلميه، وهنا شادين راجنا دارنا ويزيو ويزيو يزيو من القنص، وخذوا المناصب، خذوا الفلوس، خذوا الدنيا وما فيها، خذوا البلوندات، خذوا les rouquines، خذوا les brunes، خذوا les blondes، خذوا les noires، خذوا les بمزيغ، بس خليوا لي انا ذكر نقعد عليه. اذكر بقر حجر نقعد عليه. انتم مش تحبوا تقعدوا، مش انتم ديما مش ديما قاعدين، قاعدين يتزناو بالبلاد ويتزناو بيكم وبالبنك المركزي ويتزناو برهنان املاككم وارزاقكم واخر الامال اللي بقاتلكم قطرة قطرة قاعدين يفرغوا فيها، ها، وانتم اللي قاعدين. هاو يعني اتحاد الشغل البارح دزيت فاستي وخرجت وشفت الله مسلي على النبي قتاش خرجنا، طيحتاش الحمريت ما طيحتاش. هني اليوم كجبهة الخلاص اللي انا مانيش فيها وهي فكرتي انا وسرقوها لي و jamais حبوا يدخلوني فيها، واليوم هاو قالك دخلوا الحزب، دخلوا الحزب، دخلوا الحزب. يا اخي يا توانسة يحرق دم ام الدم الدم الدم. شكون حارب الحمريتي قد جلال بريك في التاريخ وفي العالم؟ وشكون كبلوا سعد كبلوا سعد امه وطيح له قدره وفضحه قد انا مش اليوم نعلن ثراء جبهة الخلاص بدخول جلال بريك بماتكم يا لقرعه يا لصلع يا اخي نعم بوك وبحباب بوك يا ديني يا سلمية سلمية ونحن ناس مسالمين برا ورهزوا على فلسطين. ما اخذ بالقوة لا يستردوا الا بالقوه. في تونس علاش يستردوا الا بالترم؟ ماكم جبناء تولونا الدبر. وانا نحيي بصراحة معناتها ايمانية الجماهير الاسلامية اللي هبطت اليوم، الايمانية. عارفين ما همش هابطين باش يقلبوا الدولة ويقلبوا النظام ويطردوا المحتل، عارفين انه موازين القوى ماهيش مرجحة لصالحنا ما دام اتحاد الشغل يخدم وحده. وكجبهة الطحان عصام شاب بخرا ولا مذهب الراتسة والطائفة والخريفة والزريفة وحمي النمامي وكل خرا الكل. نحن حومتنا نكره بعضنا الكل، كي تهجم علينا حومة برانية نتضاربوا ولا نحيي لهم دين امهم ولا نسركلوا الحومة وندافعوا عليها لاخر دين ام حجرة. ليه خل الغنوثي دين امكم، الغنوثي ما دخلتوا معنا نفس البرلمان يا توانسة الطحان اللي تكلم الكل بما فيها السعيدية، الغنوشي كله اعترفتوا به رئيس البرلمان وصافحتوه واعترفتوا بانتصار النهضة الأولى والثانية والثالثة والرابعة، خدمتوا معاهم وكل شيء وتستعاروا بهم. هاني انا اللي خريت لهم على قدرهم وذبحتهم تذبيحه، نقعد طول عمري انا نعادي فيهم. معناتها يركب بركيبه وبن علي والهمل هذم الكل والخوانجيه معناتها الا هما لا لا، ويقعدوا راكبوا في راكبين عليا نفس الخمج. رأس العصابة متاع المافيا متاع دولة العميقة كالكلب نعم اسم دين امه كالخرا هذا كما يسابيلو كونار كمال الطيف خرا قاتل مليار روح جاي اليوم تحكم فيه خاطرو بعبس دجاجة. وقت اللي كان يقرا في الابتدائي. علاش جابوك كمل؟ والله بعبصت دجاجة عام 63 أزي وما جابوكش على ال1000 ذبيحة توانسة تقتلت من جرة دين أمك وسيطرتك على الدولة. ها يا تجار الموت، يا تجار الكوكا وجاو بن علي جاب دين امها الكوكا وخوه ومنصف خوه وعش امك وحل حدود ويخدموا مع جنرالات الجزائر في الكوكا والغبره وفي دين امهم في الخمج. مامبورو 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 مامبورو. تو الجزائر اغلى بلاد في شمال افريقيا، اغلى بلاد rien que بالفلاحه تنجم تستغنى الجزائر. شبابهم 16 17 18، ما يعرفوش لا يقراوا لا يتكلموا لا يكتبوا، ما يعرف حتى يعرف. هنا في باريس كلهم مامبورو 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 مامبورو. بوك archi milliardaire وانت تعطي في ترمتك في ال trottoir. والله بوك هو المش راجل، انت خاطيك يا بنيه. يا شعب تونس ويا شعب الجزائر، يا نساء، حاشا نساء، والله حاشا نساء. نساء جابت رجال كيفي انا وربات رجال كيفي انا وموجود مني الملايين، غير بركة ما فاقوش برواحهم. اهبط للشارع تكتشف روحك انك ماكش جبان، ماكش خواف. راك الطحان القرد البوليس اللي قدامك كان تشدوا في تبرنا لما تعرس بيه. ذاك البوليسيه كل الخرا هذوكم اللي تبوربوا عليكم دين امه. يا اخي في تبرنا يجي يحكي معايا، فانت تراه هو يراك عبد وانت راه قرد ميت بالشر ومنتن طيش دين امه لبرا. Faut les buter dehors، ces fils de pute، ces traîtres، ces lâches. كل من يقف مع العدو فهو عدو، هو هدف حربي. الجيش اللاوطني اللا هو هدف حربي، ووزارة الداخلية هدف حربي، وتخروا لي فيه وهوكم عندكم الشكوبية. سأبين كيف الجيش هذا هو هدف عسكري. سأكشف بالوثائق المادية وبالقبور من قتلهم اللا وطني ولا تونسي، جنرالات القحاب ولاد القحاب. بالعربي نتكلم. Les généraux de putes et d'enfants de prostituées، d'enfants de prostituées. Ça passe mieux comme ça، فرج. ايش بيك حل فمك هيك قاعد رجع يقمر العزيز. هوكم شافوا فلوسه حرام، ما ربحهم في القمار ولا هبط للبلاد يا صب في الضالة. اخي صبوا عليه هو ضالة. هاي فوق علي والدي. Salut.